علاش كندير هذا الشيء ولا كنشتغل يوميا؟ يوميا ملي تيكون هذاك تعبر على ذاك الاراء اللي نقلتي ليا، اللي لا تهمني ولا تعنيني، انا تنكون تنشتغل مزيان. علاش؟ لانني اؤمن قناعتي والايمان الصادق على ان هادو هما القاطرات كره القدم. الرجاء والوداد والجيش والمغرب الفاسي والنادي والشباب، هادو النوادي، هادو هما اللي، هذا هو الارث. شتي الارث اللا مادي الكروي هما هادو. الى انا كرئيس الجامعة ما حافظتش عليه وما قويتوش، فاش نفعتني هاد رئاسة الجامعة؟ زعما غير قول لي كيفاش. واحد النهار دابا انا هو المسؤول الاول على هاد المنظومة الكروية، وغادي نفيق في واحد النهار ونهرس les piliers تاع دوك المنظومة. علاش؟ دوك بحال اللي تنهرس راسي. انا الا ما دابا غير نتفاهموا، دابا كيفاش يمكن نقول انا راني رئيس واحد المنظومة؟ بحال الا انت ساكن في واحد الدار، وواحد النهار تفيق تمشي عندها 4 د البيليات وكل نهار تهرس واحد، فاش نفعك داكشي؟ والو. انت اللي مزيان. donc كيفاش يمكن لي انا، كيفاش واخا نكون كاع زعما ما يكون والو، ما كاين لا عقل لا منطق لا هذا، كيفاش يمكن لي ندير هادشي؟ لا يمكن. شوف نقول لك، ولكن هادوك الناس كاين واحد المجموعة د الناس لا علاقة لهم بمحبي الفرق ولا علاقة لهم بالناس اللي دبروا كرة القدم وتفانوا في تدبيرها وضحاوا بالغالي والنفيس. هادشي حنا اليوم ماشي تنأسوه، راه أسوه الاجداد نتاعي مزيان، وتنثنيو على العمل اللي قاموا به. هادوك الناس اللي خارجين على هذا الاطار لا علاقة لهم، عاشوا لسنوات فيما يسمى بالاسترزاق الرياضي. معناه انه بغي خصو يضمن واحد الحضور معين.